لك ولي على قامتي اخي، عرفت اني هون. فوتي بسرعة على الغرفة يلا. اوعى بركي فات على البيت وصار بده يفتشوا، شو بدنا نعمل؟ شو الحل يا مو؟ سلمى خديها واطلعي خبيها على الاسطح بسرعة، تحركوا يا بنات يلا يلا قوام. يلا يلا يا مور، يلا يلا روح شوفوا قوام. زيدي. خير شو في؟ شو في؟ اسمع زيدي، انت بتعرف وين اختي؟ وانا شو بيعرفني وين اختها؟ بتعرف وينها؟ بتحكي ولا بطلع بروحك زيدي؟ لك انا كل الكلام اللي عم تحكيه مالي عرفانه. ما عرفانه؟ خذي طريق بدي فوت دور البيت. ارجع لورا شوي، ارجع. يلا يلا يا حريم البيت. شرف فوت. تفضل فوت. حطوا على راسكم يا حريم. يلا شرف. لوين رايح؟ اطلع فتش فوق. لك تعال هون. عم بقول لك هاي الغرفة فيها حريم. زيدي بدي فوت فتشها. اختك مالها هون. زيدي بدي فوت شوف الغرفة جوا. لا حول ولا قوة إلا بالله. بعد شوي. يامو اختي حطوا على راسكم. شرف. قلت لك اختك مو هون. لك واطي، هدول مع فلان. لا بلا، هذا روبي. هدول مع فلان. لك هذا روب بنتي، لوين رايح؟ لك واطي، هلا قلت لي وين اختي؟ لك قلت لك اختك مو عندي. وينها؟ ولك انت ما بتستحي، ما بكفي فتت على بيتنا هيك وعم تتهجم علينا وتتهمنا تهم باطلة؟ وهذا الروب روبي يا اخي. لك كلكم كذابين، هذا فستان اختي وانا بعرفه منيح. لك عبد الله كذابين. يا ربي انا السبب بكل شيء صار، يا الله دخيلك. يا ربي تفرج كربك يا ولدي يا رب، وتفك اسرك بجاه سيدنا محمد الهي. يا رب يا رب ترجع لنا اخي بخير وسلامه يا رب. يا رب. انا لا بدي اشتكي عليه ولا بدي اسجنه، بدي اعرف شغله وحده بس. ايه شو هي؟ شو اللي خلاه يشك فيني؟ جاوبوا رئيف جاوبوا. سيدي في جماعة قالوا لي انه بده ينتقم منا لانه ما رضينا نجوزه اختي، مشان هيك خطفها. ومين هدول الجماعة؟ ما بحب احكي ولا بحب ارمي بلا على حدا. اول شيء ما صدقتهم، بس وقت شفت الفستان، فستان اختي بالبيت، صدقتهم. هذا فستان اختي وانت سمعتها باذنك عم تقول هذا الكلام. إيه شو فستان اختك خرطوا الخراط ومات يعني؟ شو كل البنات بيفصلوا فساتين وعند نفس الخياطات. ايه رح اعمل حالي صدقت. هلا شو بدك؟ ما بدي شيء، بدي اياه يكتب تعهد انه ما يتعرض لي. شو رئيف؟ تكتب تعهد؟ بكتب سيدي بكتب. ايه؟ ها؟ الحمد لله يا رب، الحمد لله اللي انقضت على خير. الحمد لله والله. يا مو الله يرضى عليك، قوم غسل وارتاح لك شوي. ماشي يا مو بالاذن. سلمى الله يرضى عليكي، قومي سخني لقمة أكل لأخوكي بيكون جاي جوعان. أمرك يا عم. الحمد لله يا رب الحمد لله. هالمرة الله نفذ زهدي من بين إيدين أخي، بس مو كل مرة بتسلم الجرة. الله يرفع عنه البلا ويحميه إلهي. أنا بعرف أخي، وأخي حطه براسه وما رح يحل عنه لحتى يحاسبه ويحاسبني. لك أنت ليش عم تحكي هيك؟ لوين بدك توصلي بكلامك؟ أنا بدي أروح على بيت أهلي، رح أرجع لعندهم. لك يا مجنونة، إذا رجعتي لبيت أهلك رح يقتلوكي ورح يقتلوه لزهدي. أنا ما رح جيب سيرة زهدي بنوب بنوب، وإذا إلي عمل رح أعيش. الله يصلحك إلهي، والله ما بعرف شو بدي أقول لك. ما بدي منك شيء، بس سامحيني واستري ما شفتي مني. ولك الله يسامحك ويسمح عنك ويسترك إلهي. لا تجيبي سيرة، لا لزهدي ولا لسلمى. الله يحميكي ويحمي زهدي ويرفع عنكم البلاء إلهي. دريت شو صاير لك رئيف؟ شو؟ طلعت على اسطوح بيت زهدي. ايه. حزير مين شفت؟ مين شفت؟ المستورة اختها. شو عم تحكي انت؟ لك شفتها بعيني. وين شفتها؟ على اسطوح بيت. يا باطل باطل. الله يحميكي يا بنتي إلهي، والله قلبي مثل النار عليكي، الله يكون معك ويحميكي إلهي. انتبهي على حالك عفاف. طمنوا، أنا ما راح أجيب سيرة زهدي بنوم بنوم، وتأكدت إني ما راح أنساك. الله يكون معك يا لك انت شلون بتفوت على بيوت لحالها مع الاساطيح يا واطي؟ لك شو فوتك معنا يخرب بيتك؟ لا قتالك يعني ليه؟ يا الحرام! رايبة تلمني يا ناس الحقوني! لك عمي رايبة تلمني! لك يا عالم! عفاف، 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 مشان الله لا تموتي، مشان الله لا تموتي. أنا مثل ما وعدتك مستحيل أتخلى عنك، وأنا ممكن شيء يبعدني عنك إلا الموت. وأنا مستحيل أتركك، مستحيل أكون غير معك. زيدي، زيدي أنا بحبك، أنا بحبك. عفاف، عفاف لا تموتي، عفاف، عفاف، ولك عفاف لا تموتي. عفاف، عفاف.